السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بفضل الله تعالى انتهت يوم الأحد الماضي الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية ببريطانيا التي استمرت 3 أيام، وهي تجمع في طياتها فيوض الله وبركاته. إن الإعداد للجلسة السنوية يستغرق أشهرا، بل إن التحضيرات تبدأ فور انتهاء الجلسة كل عام، ثم تزداد قبل أسابيع من انعقاد الجلسة، وتبلغ ذروتها القصوى قبل أسبوع أو أسبوعين من موعده. أما في أيام الجلسة نفسها فإن آلاف المتطوعين والعاملين من فتيات ونساء وأطفال ورجال شيوخا وشبابا يبذلون بإخلاص قصارى جهدهم في الخدمة على مدار الساعة. لا يهيئون سبل راحة للضيوف الأحمديين فحسب، بل يلبون أيضا احتياجات الضيوف غير الأحمديين وغير المسلمين القادمين من شتى بقاع العالم لحضور الجلسة، وبذلك يقدمون الصورة الحقيقية للإسلام ويقومون بتبليغ صامت من خلال حسن خدمتهم. وعليه فإن جميع العاملين الذين خدموا في أي قسم من أقسام الجلسة يستحقون منا جزيل الشكر والتقدير، فجزاهم الله تعالى عن خدمتهم أحسن الجزاء. وكذلك بالإضافة إلى العاملين الذين يخدمون الجلسة خدمة مباشرة، هناك العاملون في قناة MTA، ويشمل ذلك عددا كبيرا من المتطوعين، وهم أيضا يستحقون شكر، إذ بذلوا جهدا كبيرا بطريقة رائعة لإيصال برامج الجلسة إلى كل ركن من أركان العالم، وهذه أيضا وسيلة عظيمة للتبليغ. وكذلك أدى قسم الصحافة والإعلام دوره في نقل الأخبار، ويشمل ذلك قسم الصحافة المركزي، وكذلك قسم الصحافة الخاص بالمملكة المتحدة، فأوصل الرسالة إلى ملايين الناس، وقد شارك في ذلك النساء والرجال جميعا. وكما جرت الأعداد كل عام، جاء هذا العام أيضا كثير من المتطوعين لمجلس خدام الأحمدية في كندا من أجل مساعدة العاملين، حيث يقومون بأعمال الطي والتجميع بعد انتهاء الجلسة. وقد بدأ متطوعو أستراليا أيضا بالمجيء لهذا الغرض، وهم يقومون بهذا العمل بطريقة رائعة للغاية، وكل هؤلاء أيضا يستحقون شكر، فجزاهم الله تعالى خير الجزاء.
इससे जमात باختصار، فإن الأثر الذي يتركه هؤلاء العاملون في نفوس غير الأحمديين يظهر لهم الصورة الحقيقية للجماعة الإسلامية والإسلام، बेशुमार तबसरे होकर भेजते हैं और शुक्रिया भी अदा करते हैं مما يتركهم متأثرين تأثرا بالغا، और बाज़ तबसरे में इस वक्त पेश भी कर فيكتبون تعليقات كثيرة ويرسلونها معربين فيها عن شكرهم. कुछ पेश करूँगा وسأعرض الآن بعض هذه التعليقات الكثيرة، وقد لا أتمكن من عرض ما اخترته منها، ولكنني على أي حال سأعرض بعضها. लेकिन साथ ही इन्हें यह भी याद रखना चाहिए وكذلك أعرب أنا شخصيا عن شكري لجميع العاملين والعاملات، होना चाहिए فقد قدموا خدمة مخلصة جدا، इन सब कारकुनान को तौफीक दी कि वो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ولكن عليهم في الوقت نفسه أن يتذكروا أنه يجب عليهم أيضا أن يكونوا شاكرين لله تعالى، إذ وفق الله تعالى جميع هؤلاء العاملين لخدمة ضيوف المسيح الموعود عليه السلام. होना चाहिए मज़ीद अल्लाह ताला के आगे झुकना चाहिए وإن ما يبديه الناس من مظاهر الشكر ताला ينبغي أن يزيدهم تواضعا أمام الله تعالى، وأن يزيدكم خضوعا له وشكرا. أدعو الله تعالى أن يوفقكم بذلك. मेरे सामने वो है गैम्बिया के वज़ीर बराए मवासलात व डिजिटल मईशत كما ذكرت سأعرض بعض الانطباعات، وأول ما بين يدي الآن هو انطباع وزير الاتصالات والاقتصاد الرقمي في غامبيا السيد لامين جابي، إذ يقول: मैं गहरी हकीकत पर शशदा रह गया ये एक अजीम आलमी عندما شاهدت الجلسة السنوية انتابني شعور عميق بالدهشة، فهو تجمع عالمي عظيم يقوم على أسس الخدمة الخالصة والتضحية الصامتة الراسخة. कि इतने बड़े पैमाने पर ومن أكثر ما ترك أثرا في نفسي أن هذا التجمع الضخم इतने बड़े पैमाने का ये इज्तिमा कादियान में सिर्फ 75 अफराद بدأ في قادم ب75 شخصا فقط، आज इंसानी लिहाज ثم أصبح اليوم إنجازا إداريا مذهلا तैयार कर चुका है सैटेलाइट के जरिए يبث عبر الأقمار الصناعية إلى 200 دولة حول العالم. ومما أثار إعجابي أيضا أن هذه الترتيبات الضخمة لا تحتاج إلى وجود شرطة، कोई मादी लालच नहीं है कॉर्पोरेट अफसरान ولا تقوم على أي منفعة مادية أو طمع دنيوي. भी उसे एक तरफ रखकर रज़ाकाराना तौर पर فقد रأيت كبار الموظفين في الشركات والأطباء والشباب يتركون مناصبهم وأعمالهم جانبا और जब नमाज के लिए अजान हुई तो मुख्तलिफ कौमियत पर मुश्तमिल ويتطوعون لتنظيف الأرضيات وطهي الطعام وتنظيم حركة المرور. وعندما ارتفع الآذان للصلاة عم الصمت التام هذا الحشد الكبير المتحمس المؤلف من جنسيات وأعراق مختلفة، حتى إنه لم يكن يسمع فيه صوت سقوط إبرة. لقد منحني هذا المشهد إحساسا حيا بقوة النظام الجماعي وعمق الارتباط الروحي، وهو أمر يكاد يكون مفقودا في عالمنا المادي المعاصر. जंजीर हजारों अफराद को उनके इमाम से जोड़ ثم يقول: इस मुनफरिद إن مشاركتي في مراسم البيعة العالمية ताल्लुक को मेरे लिए नाकाबिले यकीन बना दिया حيث يرتبط آلاف الأشخاص بإمامهم في سلسلة بشرية تغمرها الدموع، आलमी असर جعلت هذا الرابط الفريد يبدو لي أمرا يفوق تصور. और अमन के एक सच्चे अमली पैगाम से वाबस्तगी का وقد ترسخ في نفسي انطباع دائم بأن التأثير العالمي الكبير لهذه الجماعة नाइजीरिया से स्टेट ليس نتيجة ثروة مادية أو طموحات سياسية، وإنما هو ثمرة التمسك برسالة عملية صادقة कहिंदे बोले बाजे बोले تقوم على التقوى الخالصة وإرساء السلام. जब मैं जलसा सालाना यूके में शिरकत के लिए रवाना हुआ तो मुझे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था وهناك ملك من نيجيريا يحكم ما يقارب نصف الدولة، هو كوبا كيندي ويلي بادي وولي، يقول: यहाँ पहुंचकर मैंने ना सिर्फ गैर मामूली عندما توجهت للمشاركة في الجلسة السنوية بالمملكة المتحدة لم يكن يخطر ببالي مطلقا أنني ذاهب لأكون جزءا من تجمع روحاني عظيم ومنظم إلى هذا الحد،
سيترك في حياتي أثرا بهذا العمق. اور ہماری بڑے پرخلوص طریقے سے وعندما وصلت إلى هناك لم أشاهد فقط نظاما استثنائيا وأخوة ونموذجا عمليا لخدمة الخلق، سیکھنے کا موقع ملا، لیکن سب سے یادگار لمحہ بل وجدت أيضا أشخاصا من مختلف دول العالم مرتبطين برباط المحبة والاحترام والأخوة، جن کو سن کر میں نے بہت سبق حاصل وقد استقبلنا بضيافة صادقة بالغة الإخلاص ستبقى دائما جزءا من ذكرياتنا. ترقیات کے بارے میں رپورٹ بھی سنی، یہ بڑی حیران کن تھی. ويقول: لقد أتيحت لي فرصة تعلم أشياء كثيرة. آپ کا نعرہ لو فار آل ہیٹریڈ فار نان صرف ایک نعرہ نہیں بلکہ جماعت احمدیہ کی ولكن أكثر اللحظات التي لا تنسى كانت لقائي بإمام الجماعة وخطاباته التي تعلمت منها دروسا عظيمة. کو اپنا لے تو بلا شبہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے. كما استمعت إلى تقرير الخاص بالتقدم العالمي للجماعة الإسلامية الأحمدية، وكان هذا أيضا مثيرا للدهشة الشديدة. ويقول: إن شعاركم الحب للجميع ولا كراهية لأحد ليس مجرد شعار، بل هو الهوية العملية للجماعة الإسلامية الأحمدية. اسی طرح ان کی جو پرنسس تھیں ولو تبنى العالم روح المحبة هذه والتسامح واحترام الإنسانية لأصبح العالم بلا شك مهدا للسلام. ثم يقول: إن البرامج المباشرة التي كانت تبث بلغات مختلفة من العالم حيرتني جدا. ان کو نہایت منظم انداز میں آتے جاتے اور مکمل وقار کے ساتھ جلسے میں شریک ہوتے دیکھ کر وكذلك عبرت زوجته الأميرة عن المشاعر نفسها وتقول: محسوس کیا کہ جماعت احمدیہ إن أكثر ما فاجأني وساعدني هو الترتيبات المثالية التي وضعت للنساء، عملی صورت میں پیش کیا. وما رأيت من احترامهن وحريتهن والأجواء المؤقرة المحيطة بهن، فمشاهدة آلاف النساء يأتين ويذهبن بأسلوب منظم للغاية کہتے ہیں جس چیزیں مجھے سب ويشاركن في الجلسة بكامل الوقار وہ اس کی بہترین تنظیم تھی. غير كثيرا من تصوراتي عن الإسلام. کی بہت بڑی تعداد کے باوجود یہ واضح محسوس ہوتا تھا کہ جلسے کا انظام انتہائی عمدگی سے کیا گیا تھا. وقد شعرت أن الجماعة الأحمدية قدمت احترام المرأة وحقوقها بصورة عملية وفقا للتعاليم الإسلامي. خوش اخلاق تھے، ہمہ وقت دستیاب تھے. هناك ضيف من السنغال السيد عليون بدر عصام، هو المحافظ الأسبق لسانت لويس، يقول: إن أكثر ما أثار إعجابي هو تنظيم البديع لهذه الجلسة. کا انظام نہایت عمدہ تھا. فرغم العدد الكبير جدا من الحضور، ہم تمام تقاریر كان يلاحظ بوضوح أن إدارة الجلسة تمت بمنتهى الإتقان، جو کہتے ہیں پورے جلسے کے دوران كما كان نظام التنقل ممتازا، وكان المتطوعون على خلق حسن متواجدين في كل وقت لتقديم المساعدة. ويقول: لقد استمعت إلى جميع الخطب بانتباه. راودوتا صاحب راودوتا إن غير الأحمديين أيضا لم يكتفوا بالجلوس أثناء الخطب، بل كانوا يصغون إليها باهتمام بالغ. بیرسٹر ہے اپنے بیٹے کے ساتھ پہلی دفعہ شامل ہوئے وكان ترتيب الترجمة إلى اللغات المختلفة رائعا للغاية، کہ جلسے کے مما مكننا من فهم جميع الخطب ورسائل فهما جيدا. اہم ترین دن بن گئے ہیں. میں نے پہلی بار اتنا بڑا منظم ويقول: باوقار إن الرسالة التي كانت تتجلى مرارا وتكرارا طوال الجلسة هي رسالة المحبة والسلام والأخوة. عام رضاکاروں کے ذریعے انتہائی آسان انداز سے چل رہا. وكذلك السيد رادو دوتا، هذا اسمه، مجھے ایسا لگ رہا تھا وهو محام في لوكسمبورغ، کہ لوگ ایک ہی خاندان کے افراد حضر لأول مرة برفقة ابنه ويقول: مہمانوں کی خدمت میں مصروف تھا. ڈیوٹی پر موجود ہر کارکن لقد أصبحت أيام الجلسة الثلاثة من أهم أيام حياتي كلها. آ رہے تھے. لقد شاهدت لأول مرة تجمعا إسلاميا بهذا الحجم من التنظيم والوقار. اپنی بیت کا نظارہ بھی مہمانوں کو بڑا متاثر فرغم هذا العدد الكبير من الحاضرين، كانت الإدارة كلها تسير عن طريق المتطوعين بأحسن أسلوب. مختلف ممالک سے آئے ہوئے ہزاروں افراد کو ایک ہی امام کے ہاتھ پر بیعت کرتے. وكنت أشعر وكأن القادمين من مختلف الدول أفراد أسرة واحدة، کیسا ایمان افروز وكان كل متطوع منهمكا في خدمة الضيوف وهو مبتسم.
وكان كل عامل في مهمته يتعامل مع كل ضيف بمحبة واحترام وعناية بالغة، وكأنه أهم الضيوف وأكرمهم. ثم يقول: كذلك يترك مشهد البيعة العالمية أثرا بالغا في نفوس الضيوف. يقول: كان المشهد الروحاني المؤثر للبيعة العالمية أمرا لا ينسى بالنسبة لي. فعندما رأيت آلاف الأشخاص القادمين من مختلف دول العالم يبايعون على يد إمام واحد ويدعون الله تعالى بمنتهى الخشوع والتواضع، كانت تلك تجربة إيمانية وروحانية تركت في قلبي أثرا عميقا. ثم يقول: كما التقيت بإمام الجماعة وكنت أشعر بشيء من التوتر قبل اللقاء، ولكن توتري زال بمجرد أن قابلته، وكذلك ما كان يجول في خاطري من أفكار ومشاعر وكنت أريد أن أسأله عنها، فقد سألني عنها بنفسي من دون أن أسأل، وأجابني عنها أيضا. ثم هناك أحد المبايعين الجدد اسمه علي جاد جبرائيل المحترم، وقال: كنت مسيحيا قبل إسلامي، وكنا نعلم دائما أن الإيمان ذو صلة بالموسيقى، واليوم أيضا يقال كثيرا في العالم أن الموسيقى ضرورية للدين، ولكني لم أجد بهذه الطريقة السكينة الروحانية الحقيقية ولا قرب الله قط. وبعد دخولي في الإسلام كنت أصلي، ولكني لم أجد الخشوع والبكاء أبدا أثناء الدعاء. ولكني لما أتيحت لي فرصة المشاركة في البيعة في الجلسة السنوية، استولت علي كيفية روحانية لا أستطيع وصفها بالكلمات. ظللت في البيعة أستغفر الله تعالى نادما على ذنوبي، وأدعوه بابتهال والعبرات تتحدر من عيوني عفويا. لقد صارت لي الآن علاقة روحانية مع الله ومع الخلافة أيضا. بعد البيعة صليت، وظلت هذه الكيفية روحانية مستولية علي في الصلاة أيضا. ثم خرجت من خيمة الجلسة وأنا في هذه الكيفية روحانية دون أن أشعر بأني نسيت لبس الحذاء، ووصلت إلى المراحيض حافي القدمين، فنظر أحد المتطوعين القائمين هناك إلى أقدامي، فنزع حذاءه وآتاني إياه وقال: البس هذا كي لا تتأذى عند دخول المرحاض حافيا. وهذه الواقعة الصغيرة قد زادتني إيمانا بأن هذه هي الجماعة الإلهية التي أقامها الله تعالى، حيث يظل الفرد فيها مستعدا لعون أخيه كل حين. فاعتناء المتطوعين الأحمديين بالضيوف يعمل على تقوية إيمان القوم أيضا. وهناك بروفيسوران حضر في الجمهورية التشيكية، أحدهما السيد ياروسالا فرانك، والآخر هو البروفيسور مارك جايكا. قال: لقد أعجبتنا الجلسة السنوية بحيث لا نقدر على وصف انطباعاتنا، وعندما نرجع إلى الجمهورية التشيكية فسوف نقول للطلاب والبروفيسورات: عليكم أن تحضروا بأنفسكم هنا لكي تجربوا هذا الاجتماع العظيم الذي كان حافلا بروحانيات ومزينا بتنظيم رائع جدا. وقال أيضا:
كان الناس القادمون من شتى أنحاء العالم مجتمعين في مكان واحد، कहते हैं मुझे दुनिया مفعمين بعواطف المحبة والأمن والأخوة. कॉन्फ्रेंस हों और कन्वेंशन में शिरकत का मौका मिला كانت تجربة اللقاء بالناس بعد العبادة سارة ومؤثرة جدا. सबसे मुनफरिद रहा है 100 से ज्यादा ममालिक से आए हुए लोग لقد سرني كيف أن العقيدة الواحدة توحد الناس من كل أقطار العالم. रखने वाले मेहमानों से मुलाकात हुई उन सब की एक ही राय थी ويقول الضيف أيضا एहतराम بخطاب حضرة الخليفة: عرفنا الإسلام والتقوى معرفة حقيقية. इसी तरह कहते हैं ह्यूमैनिटी फर्स्ट और मुख्तलिफ इल्मी और तारीखी नुमाइशों ने وتيسر لنا به عميق الفهم والعلم في هذا الموضوع. देखकर खुशी हुई कि كما كان بث فعاليات الجلسة عبر MTA إلى كل أنحاء العالم أمرا مدهشا. खा वो किसी मजहब या कौम से ताल्लुक़ रखते हों और फिर कहते हैं सब लोग पढ़े लिखे लोग आला तालीम याफ्ता وحضرت الجلسة من كازاخستان السيدة ساولي وقالت: रज़ाकाराना खिदमत अंजाम दे रहे थे كان اجتماعا تذكاريا ومنعشا لروح، ब्राज़ील से لقد ترك في قلبي أثرا طيبا عميقا. सब कहते हैं मैं ये कहे बगैर नहीं रह सकता لقد ألقت خطابات حضرة إمام الجماعة والخطباء الآخرين الضوء على مواضيع هامة مثل الإيمان، سمو الأخلاق، والتعايش السلمي، والقيم العائلية، وتربية الشباب وخدمة المجتمع. إن أكثر ما أعجبني هو أجواء التآخي بين أبناء شتى الشعوب الذين كانوا يتحدثون عن الأمن والسلام. एक निहायत खूबसूरत तजुर्बा है जो मेरे दिल को अमन और खुशी से लबरेज कर देता وحضر من الولايات المتحدة الأمريكية الدكتور البروفيسور بريد شاف، وهو بروفيسور في القانون، وقال: वो भी प्रोफेसर हैं لقد حضرت شتى المؤتمرات العالمية والاجتماعات في العالم كله، कहते हैं ولكن تجربتي في الجلسة السنوية للجماعة في المملكة المتحدة كانت فريدة من نوعها. और नेशनल कमीशन لقد حضرها الضيوف من أكثر من 100 دولة، के चेयरमैन भी रह चुके हैं وقد قابلت هؤلاء الضيوف الذين كانوا من شتى المذاهب والشعوب ومختلف مجالات الحياة، وكان رأيهم جميعا أن أجواء المحبة والاحترام والأمن والتآخي देखकर मुझे महसूस हुआ कि ये इज्तिमा इससे कहीं बड़ा है التي رأيناها هنا كانت غير عادية بالفعل. रज़ाकारों की وقال هذا الضيف أيضا: أعجبت جدا بخيمة الإنسانية أولا، وبشتى المعارض العلمية والتاريخية. हज़ार अफराद के लिए لقد سرني أن هذه الجماعة تخدم بوسائلها الذاتية أصحاب الحاجات في كل أنحاء المعمورة माली लिहाज بغض النظر عن دينهم وشعبهم. कर खिदमत करते हैं और निहायत सादा और जिस्मानी मशक्क़त वाली खिदमत करते हैं وقال الضيف أيضا: كان أناس مثقفون ثقافة عالية من دكاترة وأطباء ومهندسين ومحامين وغيرهم يخدمون الضيوف تطوعا بمنتهى التواضع، وهذا أكثر ما أعجبني. छोटे बच्चों को पानी पिलाते देखा وقال السيد عريك بور تيلر: 14-15 साल के दो बच्चे थे खाने पे उनकी ड्यूटी थी और وهو مراسل تلفاز من البرازيل: दौड़ के لا أجد بدا من القول قد أذهلني عقد هذا الاجتماع بهذه الروعة والسعة والضخامة. इल्म हुआ यहाँ आके कि सर मोहम्मद रफीउल्लाह खान साहब إن مشاهدة حجم أماكن الطبخ والطعام والترتيبات المنظمة الواسعة والنظيفة جدا، का पता लगा وتقديم كل متطوع خدمته بجهد وتفان وروعة، इसी तरह इमाम जमात इख्तिलाफात ने मुझे बड़ा मुतासिर لهي تجربة رائعة تملأ القلب بمشاعر الأمن والسلام والفرحة. का इहाता उन्होंने किया और हर मौजू को तफसीली मगर सादा और काबिल फहम अंदाज में पेश किया وحضر من الفلبين البروفيسور يوسف مورليس مع زوجته التي هي الأخرى بروفيسورة اسمها شريمة مورليس. كان مسيحيا وأسلم، وكان رئيس اللجنة الإسلامية الحكومية في الفلبين سابقا. जो कि सेंट्रल अमेरिकन पार्लियामेंट में एल सल्वाडोर के नुमाइंदे हैं إنه لم ينضم إلى جماعتنا بعد. قال: لقد أعلن رسميا أن عدد الحضور في هذه الجلسة كان حوالي 50,000، जिसमें मुझे अहमदिया मुस्लिम जमात को बहुत करीब से देखने का ولكن النظر إلى ساعة مكان الجلسة وحجم الترتيبات يشعر المرء أن عدد الحضور كان أكثر من ذلك بكثير. गुजारनी चाहिए इसका मरकजी पैगाम ये था कि जिस तरह لقد أدهشني خاصة جهود مرافق المبيت والطعام والتنقل दे रहा था इसी तरह والنظافة وغيرها. آلاف المتطوعين الذين ضحوا بأوقاتهم
وقدموا خدماتهم لعمران هذه المدينة المؤقتة المكتملة التي توفر فيها لعشرات الآلاف من الضيوف مرافق البيت والطعام والمواصلات والنظافة وغيرها. هؤلاء المتطوعون ميسورو الحال، ومع ذلك يتطوعون لخدمة الضيوف ويقومون بأعمال عادية بسيطة وشاقة بمنتهى التواضع. وهذه هي الأمور التي تقيم مجتمعا آمنا وهاما. لقد رأيت الأطفال الصغار يسقون الماء. رأيت طفلين عمرهما حوالي 15 عاما يقومان بخدمة تقديم الطعام للضيوف، وكانا يطعمان 300 ضيف بنشاط ومسؤولية مذهلين. لقد علمت أيضا بعد مجيء هنا أن السير محمد ظفر الله خان كان أحمديا، كما اطلعت على المزيد من إنجازات الدكتور عبد السلام. لقد تركت خطب إمام الجماعة وقعا عظيما في نفسي، قد أحاط فيها بمواضيع كثيرة في وقت قصير، وفصل كل موضوع ولكن بأسلوب بسيط ومفهوم. وجاء ضيف من سلفادور اسمه ساول ليغادو، وهو ممثل سلفادور في البرلمان الأمريكي المركزي. قال: هذه أول جلسة سنوية حضرتها في المملكة المتحدة، وقد أتاحت لي الفرصة لرؤية الجماعة الإسلامية الأحمدية عن كثب. إن أهم ما تعلمت هنا هو كيف علينا أن نعيش حياتنا اليومية. كانت رسالتها المركزية: كما أن الغصن يجف بعد انفصاله عن الشجرة التي تغذيه بالحياة، كذلك فإن ابتعادنا عن الله تعالى هو موتنا روحاني. لقد قال حضرة الخليفة إمام الجماعة إننا نبحث عن الله تعالى في الضراء فقط، وقوله حق تماما. لو عملنا بالنصائح التي أسداها حضرته بشأن الزوجين وغض البصر لحلت كثير من المشاكل الحياة العائلية. أقول: إذا كان الضيف ليس من جماعتنا يستطيع أن يستوعب هذه الرسالة، فكم هو حري بالأحمديين أن يستوعبوها أكثر من ذلك. ثم يقول هذا الضيف: قد أعجبتني الترتيبات الهائلة للجلسة. كان لقائي بإمام الجماعة قصيرا، وتمنيت أن أحظى بوقت أكثر. ولكنه في هذا الوقت القصير أيضا قد راعى كل شيء وتحدث معي. لقد أيقنت بعد اللقاء أن حضرة الخليفة عنده معلومات كثيرة عن أبناء جماعته، وهو شديد الرغبة في أن يعرف كيف وأين تقوم جماعته. وهناك مبايعة جديدة من بيليز اسمها السيدة موزي كورينا، وقد قالت: إنني أنتمي إلى بلد صغير جدا، إن عدد سكان بلدتي 50,000 فقط. لو اجتمع 100 شخص لبدأت الخصومات بينهم، ولكننا رأينا في نظام الجلسة أمنا غير عادي، وكان الناس فيها يلقون بعضهم بعضا في حب وسلام. وقالت أيضا: لا أقدر على التعبير عن مشاعري بالكلمات، الآن أشعر بالفرحة بكون مسلمة أحمدية. وقالت: كان زوجي قد حالفه التوفيق لحضور الجلسة السنوية في السنة الماضية، وكان حضرة الخليفة قال له عندها: عليك تبليغ زوجتك رسالة الأحمدية أيضا. وبفضل الله تعالى أقول اليوم بكل يقين وفخر
إني مسلمة أحمدية. وقال الضيف من بلغاريا اسمه سولين بينكوف، وهو السكرتير العام لوزارة العمال والسياسة الاجتماعية: لقد حضرت مرارا الجلسات السنوية المنعقدة في مدن ألمانيا المختلفة، ولكن تجربتي بالجلسة في بريطانيا فريدة ومثالية، وذلك بسبب ساعتها وروعة تنظيمها. لقد أعجبتني جدا ساعة ترتيبات مكان الجلسة وعمران مدينة مؤقتة هناك مزودة بالمرافق الأساسية كلها على أحسن ما يرام. لقد اجتمع هنا أكثر من 50,000 شخص. كانت الخطب التي ألقيت في الجلسة غنية بالمعلومات وذات مستوى علمي رفيع، وقد تناول المحاضرون المواضيع الدينية والعلمية بأسلوب رائع، الأمر الذي أضاف إلى معرفة الحضور وعلمهم. كما تركت مختلف المعارض أثرا بالغا في نفسي، إذ نظمت بأسلوب احترافي للغاية يواكب متطلبات العصر الحديث. وكانت هناك أيضا برامج تدريبية ومعارض خاصة بالأطفال، وهذه الأمور مفيدة لتربية الجيل القادم. يقول السيد أحمد با من السنغال، وهو زعيم ديني في منطقة ينتمي إلى طريقة التيجانية: إن التنظيم والإدارة الرائعين لهذه الجلسة قد أثرا في نفسي تأثيرا بالغا، سواء من حيث الطريقة التي عقدت بها الجلسة أو الترتيبات الأمنية الممتازة أو أخلاق الحاضرين السامية وحكمتهم، ولا سيما السلوك الرفيع لأفراد الجماعة الإسلامية الأحمدية، الأمر الذي ترك في قلبي أثرا عميقا. ويقول: كنت فيما سبق أسمع فقط عن الجماعة الأحمدية، أما اليوم فقد سعدت أيما سعادة أن أرى بأم عيني هذه الجماعة الشديدة التنظيم ومخلصة تماما، وتلتزم التزاما كاملا بتوجيهات خليفتها. وأضاف وقال: كنت أعلم سلفا أنكم تقدمون الكثير في خدمة البشرية من التبرعات وآبار المياه والمساجد والمشافي والأنشطة الإغاثية وغيرها من المشاريع الخيرية، غير أنني زدت إعجابا اليوم بعد أن شاهدت في المعارض قيم الجماعة الإنسانية وجهودها من أجل النهوض والبشرية وحكمتها وترويجها للتعليم الأساسي ومؤسساتها التعليمية. وقال: أحييكم من أعماق قلبي على كل هذه النشاطات. كما أشار إلى أن لقاءه بإمام الجماعة أتاح له فرصة عظيمة لفهم الجماعة بشكل أعمق. كذلك قال السيد مورمان كاباجاكاتي، عضو البرلمان من السنغال: رأيت بعيني أن خدمة الشعب واحترام الذات والعزيمة هي من أبرز خصائصكم. وأضاف أنه رأى هنا ما تعجز الكلمات عن التعبير عنه، فقد رأى إسلاما قائما على الخدمة وآيادي تعطي وقلوبا تصفح وأبوابا تظل مفتوحة دائما للآخرين. وحضر الجلسة البروفيسور الدكتور خليل إبراهيمي من كوسوفو، وهو خبير تربوي بارز وباحث وأستاذ جامعي يحظى بمكانة رفيعة من الاحترام في بلاده بجهوده العلمية وأنشطته البحثية. وقال: إن صورة العملية التي شاهدتها للنظام والتعاون والتضحية في كل مجال لجديرة بالإعجاب حقا، كما أن المحبة والإخلاص والاحترام وكرم الضيافة الذي لقيته من كل شخص جعل هذه الرحلة تجربة لن أنساها أبدا. وقد أتيحت لي خلال هذه الأيام فرصة الاستماع إلى خطب متعددة،
ولا سيما خطابات إمام الجماعة كما التقيت به أيضا. وأضاف قائلا: إن أكثر ما أثر في نفسي هو التركيز المستمر وغير العادي على مفاهيم السلام والوئام بين الأديان والمواساة بين البشر والاحترام المتبادل ودمج كل فرد في المجتمع. ويرى أن هذه الرسائل في زمن بات فيه سوء الفهم الديني والتطرف وعدم التسامح تحديا خطيرا في أنحاء كثيرة من العالم، تأتي في وقتها المناسب وتبعث الأمل وتقدم توجيها رائعا للبشرية. يقول السيد خوان أنطونيو ريخيس عمدة بيدروباد من إسبانيا: إن الجلسة السنوية أتاحت لي فرصة رؤية أن هذا التجمع ليس مجرد احتفال بالعقيدة، بل هو مظهر غير عادي للتعايش بين أناس من شتى البلدان والثقافات والخلفيات والمعتقدات، تجمعهم قيم مشتركة من السلام والاحترام والأخوة. ويضيف قائلا: إنه اطلع من خلال مختلف المعارض والبرامج التوعوية على الخدمات التي تقدمها الجماعة الإسلامية الأحمدية في مختلف المجالات. شاركت في الجلسة ضيفتان محاميتان من أستراليا، هما السيدة كارولين والسيدة هانا، تقولان إنهما تعدان حضورهما الجلسة السنوية حظا سعيدا لهما، وقد فوجئتا بحسن الترتيبات إذ سادت أجواء السلام في كل مكان. تقول إحداهما إنها تجولت في أرجاء مقر الجلسة وخارجها لتفقد الأمور، فلم تجد شجارا ولا ضجيجا، ولا يوجد في العالم أناس بهذا الهدوء والسلام. كان الجميع مستعدين لمساعدة بعضهم بعضا. وقد سررت حين رأيت الأطفال يقدمون الماء للناس. حضرت اجتماعا لحقوق البشر أيضا. وتضيف إن اهتمام هذه الجماعة بنشر السلام في العالم وترسيخ الحقوق لا يقتصر على الأحمديين فحسب، بل إن رفع الصوت من أجل كل مظلوم أمر عظيم. وقد أثر فيها كثيرا لدرجة أنها أخذت وعدا من الداعية في بلادها بأن يصطحبها إلى هنا مرة أخرى في العام المقبل. كما حضر الجلسة من بوليفيا صحفي اسمه السيد غادر غين يقول: إن المشاركة في الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية كانت تجربة رائعة بالنسبة لي، وقد تأثرت كثيرا بالخطب، ولا سيما خطاب إمام الجماعة. إن هذه الجلسة ستنقش في حياتنا إلى الأبد، وسترشدنا إلى طريق التقرب من ربنا ونيل رحمته. ندعو الله تعالى أن يوفقه لقبول رسالة الإسلام أيضا. ويقول إنه علم علما شخصيا أن الدعاية الكاذبة التي تروج منذ سنوات بأن المرأة المسلمة مظلومة وواقعة تحت الضغط هي محض افتراء، بل العكس هو صحيح، إذ تأثر كثيرا بما يمنح للمرأة في الإسلام من احترام وحماية ومكانة. أوني جوشري من كوسوفو رئيس ديوان أحد المسؤولين البلديين يقول: أتيحت لي فرصة الاستماع إلى خطاب إمام الجماعة حين نصح المتطوعين والعاملين في الجلسة قبيل انعقادها، وتحديدا مساء يوم الخميس، بأن يعتبروا خدمة الضيوف مسؤولية عظيمة، وأن يؤدوها بمحبة وتواضع وإخلاص وحسن الأخلاق. ويقول إنه استحسن هذه النصيحة حينها، ولكنه لم يكن يتوقع أن يشهد تطبيقها لعمله بأم عينيه في اليوم التالي مباشرة. ويروي أن حالته الصحية تدهورت فجأة، إذ أصابه الدوار وغثيان، وبدأ بالتقيؤ،
وبادر فريق الإسعافات الأولوية بفحصه فورا، واجتمع حوله 6 أطباء، فشعر وكأنه في بيته. وفي تلك اللحظة أدرك أن توجيهة الخليفة المسيح لم تكن مجرد كلام، بل هي جزء من الحياة العملية لكل متطوع. يقول السيد هيرويو إياموتو من اليابان: هذه رحلة لا تنسى، إذ شعرت بأن أجواء الجلسة مفعمة بالمحبة والروحانية، ووصف حماس العاملين في الخدمة، وأسلوب الأطفال في تقديم الماء، وارتباط الجماعة بالخلافة، وشوقهم لرؤية الخليفة، بأنه تجربة رائعة جدا. قد حضر الجلسة صديق آخر من أصل لبنان ومقيم في بلجيكا، وقال إنه لكونه يعمل في السلك الدبلوماسي يحضر اجتماعات كبرى في أماكن مختلفة من العالم، سواء في قطر أو بروكسل أو غيرها من الأماكن الكبرى، إلا أنه لم يشهد في أي مكان برنامج بهذا الرقي وتنظيم كما شاهده هنا، حيث كان عدد الحاضرين يربو على 50,000 شخص دون أن يدفع أحد غيره أو يسيء إلى أحد، بل يلتقي الجميع باحترام ومحبة. ويقول إنه شاهد هنا تعليم الإسلام للأخوة يطبق عمليا، وكذلك المبدأ القرآني لا إكراه في الدين، إذ رأى أتباع ديان أخرى يحضرون ويقيمون هنا ويعاملون باحترام ويتجولون بحرية وسعادة. كما حضر السيد سيرخو روبين من الأرجنتين، وهو رئيس تحرير الشؤون الدينية في صحيفة كلارين، وهي أهم صحيفة وطنية في بلاده. يقول: قبل قدومي إلى هنا أبلغت المسؤولين عن صحيفتي بمشاركتي في الجلسة، فنصحني العديد من زملائي بناء على تحفظات الشائعات ضد الإسلام بإعادة النظر في قراري، ولكن عندما شاهدت إجواء الجلسة مباشرة أدركت أن هذه الجماعة نفسها أفضل دليل على أن الإسلام دين السلام، وأن الأجواء السلمية التي سادت الجلسة رغم ضخامة الحشد واتساعه تؤكد ذلك. وأضاف قائلا: إنه في اليوم الأخير من الجلسة بث تغطية مباشرة لها على قناة TN التلفزيونية لإطلاع المشاهدين على هذه الأجواء، مؤكدا أن الإسلام دين سلام وأمان، ومستشهدا بالجماعة كدليل على ذلك، علما بأنه كاثوليكي المذهب. ويقول إنه أعجب بالخطاب الافتتاحي الذي ألقاه خليفة الجماعة، إذ تحدث فيه عن التقوى التي هي جوهر كل دين. قال أيضا: بصفتي مسيحيا أتيحت لي فرصة كبيرة لإثراء علمي ومعرفتي من هذه الزاوية. تقول السيدة سوتيلا ناماركي من ليتوانيا: لقد تسنى لي المكوث بين المسلمين ورؤيتهم عن قرب بمناسبة الجلسة السنوية، فتعلمت الكثير عن تقاليدهم وأساليب حياتهم. فبعد الاستماع إلى خطاب إمام الجماعة في السيدات، قد زالت ظنوني الكثير عن مكانة المرأة في الإسلام، فقد فرحت حين علمت أن الإسلام يعلم منح المرأة العزة والحماية وحقوقها الأساسية. كان الخطاب متوازنا ومؤثرا جدا ومدعوما بأدلة، وهيأ لي الفرصة للتفكر في الإسلام بأسلوب إيجابي أكثر. تقول السيدة جولي بريتسي من سويسرا، وهي المستشارة في الأمم المتحدة عن حقوق الإنسان: كان حضوري الجلسة تجربة نادرة لي، فقد تسنت لي الفرصة لأشاهد الجالية الدينية عن كثب وأفهمها، والتي كانت معلوماتي عنها سابقة قليلة جدا،
إن إكرام المتطوعين والحضور للضيوف وحسن أخلاقهم وتعاونهم قد أثر في كثيرا، فقد قابلني كل واحد بوجه الطلق ورد على تساؤلاتي، وكانوا كلهم مستعدين للرد على أسئلتي، الأمر الذي هيأ لي فرصة الاطلاع على تاريخ الجماعة الأحمدية المسلمة وتقاليدها وقيمها الأساسية وفهمها بصورة أفضل. لقد أثنت الضيفة على شتى المعارض أيضا بأنها كانت شيقة، وعرضت تاريخ ومشاريع خدمة البشرية وخدماتها في كل مجال بأسلوب مؤثر، ولا سيما المعرض عن جهود وأعمال السيدات، إذ قد هيأ لي معلومات جيدة، وقد تسنى لي فيه فهم هذا الموضوع من وجهة نظر الجماعة. تقول بروفيسورة فيدريكا سونا من تورين، إيطاليا: لقد رأيت في الجلسة امتزاجا جميلا لبعد النظر وروحانية، وإذ رأيت من وجهة النظر العقلي فكان يسير هذا النظام كله بروعة محيرا ومذهلا، وكان الجميع منتظمين ومتعاونين مع بعضهم البعض. فمن أصغر عامل متطوع يسقي الضيوف الماء إلى كبار العاملين، كان القاسم المشترك فيهم صدق النية وإكرام الضيف وحسن الأخلاق والابتسامة. وعاطفيا أقول إني كنت أشعر بترحيب في العائلة العالمية الكبيرة، حيث يستقبل الضيف بفرحة وحب واهتمام. فقد قابلت الرجال والنساء والأولاد وهم ساعدوني على الأثور على الطريق بوجوه باسمة، أو ذكروا لي تجارب حياتهم بألم أحيانا وبفرحة أحيانا وبأفكار نيرة. لقد ذكرت بوجه خاص جوانب روحانية دقيقة، أنها تأثرت كثيرا بالاطلاع على الأحداث التي ذكرها لها أبناء الجماعة عن التوجيه الواضح في الرؤى والاطلاع على أحداث قبل وقوعها. تقول إن الجماعة عائلة متحدة كبيرة لا تحدها حدود جغرافية. يقول السيد إيدان وهو عالم اجتماعي ديني في روما: أول ما يجذب الانتباه أن كثير من الأمم واللغات والحضارات تجتمع في مكان واحد، ورفع أعلام شتى البلاد مع لواء الأحمدية يبرز الوحدة العالمية، أي أن الجلسة عالم صغير تعيش فيه شتى الأمم مع بعضها البعض دون التخلي عن هويتهم. بصفتي طالبا لعلم الاجتماع الديني، قد شاهدت هنا كيف تجمع جماعة دينية الهوية المحلية والوحدة العالمية بالتوازي. كذلك قد أثنى كثيرا على الضيافة والعاملين المتطوعين. يقول السيد روينتي سنو من السكان الأصليين في كندا: كان حضوري في هذا الاجتماع العظيم ممتعا جدا، حيث كانت الترتيبات قد تمت بروعة، إذ كان كل إنسان يعمل قدر المستطاع لتسيير النظام، وهي ليست مهمة سهلة. أما في الجلسة فكان يتم كل ذلك بحماس ملحوظ، وتأثرت به كثيرا. لقد حضر الجلسة ضيف غير أحمدي، وهو بروفيسور متين بوزان، وهو أستاذ في جامعة دجلة ورئيس قسم تاريخ الفرق الإسلامية، وقد أشرف على إعداد الرسالة الجامعية عن الجماعة، فقال: لقد وجدت التنسيق التام في كل قسم وكل عمل من أعمال الجلسة. إن نظريتنا الأساسية أن كل من يؤمن بشروط الإيمان، أي يؤمن بالله والرسل والآخرة ويقبل شروط الإسلام، نعده مسلما، ولا نرى تكفيره جائزا. فالأحمديون أيضا مسلمون في نظرنا. ليت المشايخ الباكستانيين أدركوا هذا الأمر. ثم قال: إنني أشجع كثيرا مساعي الجماعة لإرساء دعائم الأمن والسلام العالمي.
فقد شاهد نظاما منفصلا للرجال والنساء في كل قسم، واستنتج من ذلك أن الجماعات تولي اهتماما ملحوظا بتعليم الحجاب الإسلامي. يقول السيد تيري فالي من فرنسا، وهو رئيس منظمة حرية الضمير في رابطة التنسيق: كانت الترتيبات نزيهة من كل عيب، وكان الجو يسوده الأمن والسكون، وكان الخطاب النهائي لإمام الجماعة فعلا مؤثرا ونبراس الطريق العظيم. فقد ذكرنا أرفع المعايير التي يجب أن نقيمها لنا، وهو الذي الإحساس بالعالم المسلم الذي ينبغي أن نسعى جميعا لبنائه. أشكركم على دعوتي. فبعد حضور هذه الجلسة وجدت الإثبات العملي لرسالة الجماعة الأحمدية بالأمن والحب والأخوة في العالم، حيث اجتمع أشخاص من أكثر من 100 بلد. كباقة من الزهور شممت رائحتها بنفسي. حضر الجلسة صحفي من بلجيكا وقال: قد سبق لي حضور الجلسة في الماضي أيضا، أما هذا العام فقد أثر في كثيرا خطاب إمام الجماعة في سيدات، حيث لم يشجعهن على الحصول على العلم الديني فقط، بل قد طلب منهن أن يلتقين العلم المادي أيضا ويتقدمن في كل مجال في العالم. كذلك حضرت الجلسة من اليابان بروفيسورة مينو ساكي بهيرو، فقد كتبت كتابا بحثيا عن الجماعة الأحمدية، ومن أجل ذلك سافرت إلى روة وقاديان ومناطق أخرى أيضا، فهي عالمة وباحثة متمكنة. تقول: قد قابلني في الجلسة شاب ألماني قد بايع اليوم بالذات، فسألته: ما الذي رغبك في البيعة؟ فقال: إن أجواء الجلسة وتآخي الأحمديين وحبهم المتبادل قد ساقني إلى البيعة. وكذلك قد أثنت على المتطوعين كثيرا. يقول السيد آرشي الاندونيسي المقيم في اليونان مع زوجته اليونانية المسلمة الحديثة غير الأحمدية: حين تلقيت الدعوة قلت في نفسي إن هذه رحلة روحانية سوف تقربني إلى الله، فلذا أتيت من اليونان إلى هنا. ولقد تركت في نفسي خطب الخليفة تأثيرا عميقا، وكذلك خدمات وأعمال المتطوعين. حضر ضيف من لاتفيا السيد ناموردس الحائز على الماجستير في العلوم السياسية، وكان عنوان رسالته: مظالم واعتداءات وإجحاف ضد الأحمديين في باكستان. فقال: في الجلسة وجدت الرد على جميع أسئلتي. تقول الضيفة من الوفد اليوناني إن حضور الجلسة تجربة رائعة، وكل متطوع كان يتعامل مع الضيوف بصدق وإخلاص ويساعدهم. كانت المعارض مفيدة جدا، ولا سيما معرض مجلة مقارنة الأديان عن تاريخ الإسلام. كنت أحب أن أقضي فيه عدة ساعات، وأخبرت عن الآثار أيضا. وكتبت بعد كل هذا المدح والثناء أن شيئا واحدا لم يعجبها، وهو أن بعض النساء لم يكن يلتزمن الحجاب الإسلامي، كما كان بعض الرجال أيضا يقصرون في غض البصر. مع أني كنت قد نصحت بشكل خاص بهذا، ويجب أن نستمع إلى تعليق سلبي أيضا ونفكر في إصلاحنا. فالذين لم يتخذوا الحذر في هذا يجب أن يتذكروا أن الضيوف ينظرون إلينا بنظرة ثاقبة، ويجب أن لا نتيح لهم الفرصة التي يمكن أن تعرض صورة تعليم صحيح للطعن. بل كنت قد قرأت في أحد الخطب في الجلسة مقتبسا من كلام المسيح الموعود عليه السلام: لا تتيح للأغيار فرصة الاعتراض علينا.
يقول البروفيسور بوفيجيك لمونتوش من بولندا، وهو أستاذ حقوق البشر وشغل في السابق منصب رئاسة الجامعة أيضا، وحاليا يدرس القانون. قال: تأثرت كثيرا بما شاهدت من حسن التنظيم، وأما لقائي بإمام الجماعة فلا أجد الكلمات التي تستطيع أن تعبر عن مشاعري وانطباعاتي تجاه هذا اللقاء. تحدثت إليه شخصيا، وكان لذلك أثر بالغ في نفسي، وكل ما تعلمته هنا سأنقله إلى طلابي حتى يعرفوا المعنى الحقيقي لتعاليم الإسلام. هذه مجرد نماذج من الوقائع، وقد ذكرت بعضا منها فقط. وفيما يتعلق بقسم الإعلام والصحافة، كما ذكرت، فقد حظيت الجلسة بتغطية واسعة سواء من قسم الصحافة والإعلام التابع للجماعة أو من وسائل الإعلام البريطانية. وقد نشرت صحيفة التايمز البريطانية المرموقة خبرا عن الجلسة على صفحتها الأولى، كما تناولته العديد من الصحف ووسائل الإعلام الأخرى، وبلغ عدد المقالات الصحيفة المنشورة 16 مقالا. وصل عدد قرائها إلى نحو 10 ملايين، كما بث 35 برنامجا إذاعيا بزيادة قدرها 10 برامج مقارنة بالعام الماضي. أما البرامج التلفزيونية فبلغ عددها 6 برامج، وقد قدر عدد مشاهديها بنحو 7.2 ملايين. وعلى وسائل التواصل الاجتماعي سجل أكثر من 530 ألف مشاهدة. كما حققت إحدى تقارير القسم البريطاني وحدها مشاهدات بلغت الملايين. وبشكل عام وصلت التغطية الإعلامية عبر الصحافة ووسائل الإعلام إلى نحو 52.8 مليون شخص. كما قامت 12 صحيفة وقناة تلفزيونية مختلفة من بينها أشهر الصحف والقنوات الوطنية بتغطية فعاليات الجلسة. ومن انطباعات صحفيين، قالت إحدى الصحفيات بعد مشاهدتها مراسم البيع في اليوم الأخير: لقد تأثرت كثيرا وامتلأت عيني بالدموع. إنه مشهد لم أرى له مثيلا في أي مكان في العالم، ولا أعتقد أن هناك جهة أخرى في العالم تستطيع أن تقدم تجربة أو تنظم فعالية كهذه. لقد كان منظرا يخطف الأنفاس، وما زال تحت تأثيره الكامل. وقد عبر كثيرون غيرها عن مشاعر مماثلة. كما تقوم MTA أفريقيا بعمل كبير في هذا المجال، فقد شارك 20 صحفيا وأرسلوا 157 تقريرا، ووصلت تغطيتهم إلى أكثر من 63 مليون منزل. كذلك بثت فعالية الجلسة والخطب مباشرة عبر أكثر من 18 قناة تلفزيونية في أفريقيا. وقد قدر عدد من وصلت إليهم هذه البثوث بأكثر من 35 مليون شخص. ومن انطباعات المشاهدين غير الأحمديين في أفريقيا، قال القس جورج من قرية تينتا فورا في سيراليون: أنا أعمل مدرسا وأعيش في قرية تينتا فورا في سيراليون، ولست مسلما أحمديا. وخلال الأيام 3 للجلسة في بريطانيا، أكثر ما أثر في هو الحب العميق الذي يكنه المسلمون الأحمديون للخلافة، وإظهارهم السلام والمحبة والوفاء والاحترام للجميع بغض النظر عن جنسياتهم. كان من المفترض أن أذهب إلى الكنيسة يوم الأحد، ولكنني قررت الذهاب إلى المسجد لمشاهدة مراسم البيعة العالمية، وما رأيته هناك كان مختلفا تماما عما كنت أتصوره،
والآن أدركت سبب انتشار الجماعة الإسلامية الأحمدية بهذه السرعة في أنحاء العالم. وكذلك أرسل العديد من القساوسة وغيرهم من المثقفين والمتعلمين انطباعاتهم وشهاداتهم. نسأل الله تعالى أن يديم الآثار المباركة لهذه الجلسة في جميع أفراد الجماعة، وأن يهدي الناس أيضا ويرشدهم إلى الإسلام الصحيح. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.